يا الله. السلام عليكم شباب، تم وصول وجبة غندور فشر شباب، طيور صحة ونظافة وتبزير عراقي، مفرد وجملة شباب. اللي ياخذ مفرد كل لون له سعر، انه تعرفون الغندور كل لون له سعر، واللي ياخذ جملة شلع يعني بيهن مجال، اللي ياخذ جملة بيهن مجال وسعرهن حلو ومناسب. مكان بغداد الحسينية مال راشدية، والرقم مالتي راح اخليه بالوصف. شباب الطيور بيها افريقي وبيها حبري وبيها اسود وبيها شذري وبيها ازرق. طيور صحتهن خير من الله، كلهن مبيضات ومخاليفهن وياهن، وما بيهن طير مستورد، امانة الله كله عراقي، كله عراقي.